بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة تهم مرضى السكر من النوع الثاني اللي بياخدوا أنسولين. وصلوا لمرحلة الأنسولين وبياخدوا أنسولين، ويعني عندهم مشكلة في موضوع الأنسولين ده، لأن الأنسولين يعتبر مادة خطيرة جدا. إذا خد حقنة الأنسولين وما كلش ممكن السكر عنده يقل لدرجة كبيرة جدا، ويبقى خايف من انه يجيله غيبوبة السكر او غيبوبة نقص السكر، وديت ممكن تؤدي الى الوفاة، وحاجة صعبة جدا، وفي ناس توفت منهم من الحكاية ديت يعني. او خايف ان هو ياكل كتير وينسى ياخد جرعة الانسولين، او ياخد جرعة اقل من الاكل بتاعه، فالسكر يعلى كتير جدا ويخش في غيبوبة تانية اسمها غيبوبة زيادة السكر، ويدوخ وبتاع والكلام ده. وعاوز دايما سيطرة على موضوع السكر، وكل يوم مرتين ثلاثة في اليوم بيستخدم شكة المقياس بتاع الانسولين ده، مقياس السكر اسف، ويقيس السكر كل يوم مرة واثنين وثلاثة علشان يعرف مستوى السكر قد ايه، عالي ولا وطي. وده يعني برنامج حياة عايشه مريض السكر من النوع الثاني. قبل ما نخش في الاختراع الرهيب ده ونروح جامعة كامبريدج في انجلترا، ودي اكبر جامعة في العالم، جامعة ترتيبها يعني رقم 1 في العالم، ونشوف عملوا ايه، وعاملين صيحة كبيرة جدا في موضوع علاج السكر بالانسولين ده، واجهزة حاجة يعني تحل مشكلة كبيرة جدا، بالتعاون مع جامعة اسمها بيرن في سويسرا. يعني جامعات كبيرة وناس يعني ضخمة جدا. البنكرياس بس بتاعنا العادي ده بيشتغل ازاي؟ البنكرياس بتاعنا ده عنده حساس ربنا خلقه يحس بالسكر في الدم. طول ما انت عايش هو بيطلع نسبة انسولين قاعدية، نسبة اساسية من الانسولين قليلة، بحيث تدخل السكر دايما جوه خلاياك اللي هي ما تقدرش تعيش من غير سكر. لكن اول ما تاكل البنكرياس بيحس ان في سكر جه دخل الدم، والسكر بدأ يعلى، يروح مطلع جرعات انسولين اضافيه، ويبدا يحقن الانسولين في الدم. الانسولين ده يجري وياخد السكر من الدم يدخله خلاياك، والدنيا تشتغل. وده البنكرياس العادي، والدنيا ماشيه مع الناس العاديين. الموضوع ده بيبوظ عند الناس اللي عندهم سكر من النوع الثاني، ويعني تقدم بهم السن وبيحتاجوا انسولين. وعند الناس اللي عندهم سكر من النوع الاول الموضوع ده مش موجود خالص، ولا فيش انسولين اصلا، لازم يحتاج انسولين. فجوهم الجماعه بتوع كامبريدج دول عاوزين يحلوا المشكله بتاعه السكر من النوع الثاني. قالوا احنا عاوزين نعمل بنكرياس صناعي. بنكرياس صناعي ايه يعني؟ ايه؟ حاجه زي البنكرياس بالظبط، آلة زي البنكرياس، ونفس وظيفه البنكرياس دي هنعملها صناعي. هنجيب مكنه تحقن الانسولين داخل الجسم وتتحط على الجسم، بس مشكله فيها انها تحس ازاي بمستوى الجلوكوز. ففي 3 اجيال من الجهاز اللي هو البنكرياس الصناعي دي ظهرت حتى الان. الجيل الاول كان معقد جدا وبيستخدم للسكر من النوع الاول، الناس اللي عندها سكر من النوع الاول ولازم تاخد انسولين. وكان الطفل او اهل الطفل لازم يدخلوا معلومات جوه الجهاز دقيقه عن قد ايه في الاكل الراجل ده هياكل، كام جرام نشويات وكام جرام سعرات وكام مش عارف ايه، ويقعدوا يدخلوا معلومات علشان الجهاز يحسب كميه الانسولين اللي يديها للطفل. وعمليه صعبه ومعقده جدا. فجوهم يعني الشركات طورت الجهاز ده ووصلت لحاجه اسمها الهايبريد كلوزد لوب. الهايبريد كلوزد لوب ده ان هو بقى في برنامج جوه الجهاز اللي بيبقى متركب على البطن ده وبيقدر يحقن الانسولين، انك انت فقط بس تقول للجهاز ده ان انا هاكل، انا هبدا الاكل تمام، والاكله دي كذا ومش عارف ايه، حاجات معلومات بسيطه تدخلها جوه الجهاز، وهو يبدا يحسب كميه الانسولين اللي تخش جوه الجسم. والجهاز ده طبعا بيستخدم برضه للسكر من النوع الاول. فجات الاختراع بتاعنا بقى النهارده ايه؟ استخدام الذكاء الصناعي بطريقه جامده جدا، واستخدام الموبايل. عملوا ايه الجماعه بتوع كامبريدج؟ الدكتوره اللي هي اسمها شارلوت بوكتون دي، ودكتور اسمه فورتا في جامعه كامبريدج، يعني باحثين كبار، استخدموا برنامج دقيق جدا في الجهاز المحمول. هيتحط في الجهاز المحمول بتاعك البرنامج ده، ويتركب على مكنه ضخ الانسولين. بيسموا النظام ده الكلوزد لوب، يعني ده احدث حاجه. الجهاز ده بالبرنامج ده هيحس بالسكر اللي في الدم بتاعك، وعلى قد ما يحس بالسكر يقيسه ويبعت المعلومات للموبايل. البرنامج اللي في الموبايل يحسب كميه الانسولين، ويروح مدي امر للمكنه تحقن انسولين بالظبط على قد السكر اللي في الجسم. كلت والسكر عالي، هو بيقيس كل 4 دقائق السكر، كل 4 دقائق، يعني شوف قد ايه في اليوم، شوف 24 ساعه بيقيس بقى السكر قد ايه. كل ما السكر يعلى يبعت للبرنامج بتاع الموبايل ده كلت سكر، ده كل نشويات وسكره بقى كذا، طيب اديله قد كده،
يروح مديه حائط في الدم يقلل السكر قل خلاص يوقف، والدنيا ماشيه. والجهاز ده يعني عمل ثوره رهيبه جدا. بداوا انتاج الجهاز وجربوه على عيانين. جابوا العيانين يعني جربوا بقى على البشر خلاص، والجهاز عشان طبعا يبدا ينتج وينزل. جابوا العيانين حوالي 26 عيان عندهم سكر من النوع الثاني، ودي اول مره يستخدم الاجهزه دي في حاله السكر من النوع الثاني. جابوا العيانين وقالوا لهم والله احنا هنقعد شهر نشغلكم على الجهاز ده، وشهر من غير الجهاز، ونقارن بقى نسبه تظبيط السكر عندك، الجهاز احسن ولا مش احسن، وتقول لنا يا مريض السكر انت مستريح لايه. يركبوا عليه الجهاز ده لمده الشهر ده، وهو يظبط السكر ويشوف بقى المريض بقى سكره عامل ازاي، وهو مستريح ولا مش مستريح، والدنيا ماشيه معاه ازاي. وطبعا بيدي بقى الجهاز، كل قرايات الجهاز بتتبعت على طول وتتسجل على طول، ياخدوها ويعملوا بيها المقارنات. والبحث ده منشور في مجله نيتشر ميديسن. يعني الدكاتره اللي سامعيني دلوقتي عارفين يعني ايه مجله نيتشر ميديسن، مجله نيتشر الطبيه، دي اعلى مجله طبيه في العالم. ولسه منشور من كام يوم. الناس دي تقعد شهر بالجهاز وشهر بالحقن الانسولين العاديه، ويستخدموا بالشكاكه ويقعدوا يقيس ويعمل. فجوهم سالوهم بقى بعد الحكايه دي هل انت راضي عن الجهاز؟ فكلهم ابدوا رضا تام عن الجهاز. طيب هل انت تقدر، وده السؤال ده مهم جدا، توصي باستخدام الجهاز ده لاي مريض سكر من النوع الثاني؟ تقول له في جهاز اهو استخدمه وبتاع والكلام ده. كلهم اجمعوا هنقول للناس انها كلها تستخدم الجهاز ده، لانه افضل بكتير جدا، وحسن مستوى السكر في الجسم، وحسن من الحياه الطبيعيه في الجسم، والدنيا ماشيه تمام التمام. فالجهاز هينتج بكميات كبيره وينزل الاسواق قريبا جدا. ويعني سالوهم برضو ايه المشاكل اللي قابلتكم مع الجهاز؟ قالوا والله ايه المشكله الوحيده اللي عندنا مع الجهاز انك انت وانت مركب الجهاز لازم يبقى الموبايل المحمول معاك او جنبك، عشان هو الجهاز ده بيرسل الاشعه للموبايل والموبايل بيتحكم فيها. فطبعا هم برضو مع الانتاج هيتغلبوا على الحكايه دي، وممكن يتحط السوفت وير ده جوه الجهاز نفسه، بدل ما يبقى السوفت وير ده في موبايل ويبعت اشارات ويبعت للبتاع، ما تحط السوفت وير ده جوه الجهاز. يعني انت دلوقتي تقدم بقى وكده. فيعني شيء بالشيء يذكر قبل ما انهي البرنامج ده والحلقه دي، في استاذ دكتور مصري شهير جدا اسمه اسامه حمدي، بيشتغل في معهد جوسلين، وده معهد متخصص في امراض السكر، في معهد جوسلين في جامعه هارفارد في امريكا. ده متخصص في الحكايه دي. انا هحط لكم لينك بتاع الويب سايت بتاعه، واحط صورته الدكتور هنا. هو مشهور بيطلع على قنوات فضائيه، وله قناه على اليوتيوب بيشرح الحاجات دي بدرجه لا تتخيلوها. البحث ده لسه نازل، وهو لو سمع عنه اكيد هيتكلم عنه برضه. بحث الكلوزد لوب ارتفيشال بنكرياس، البنكرياس الصناعي الكلوزد لوب، اللي هو احدث حاجه بنكرياس صناعي، هيكلمكم عنه. وفي القناه بتاعته مفيده جدا، ويا ريت كل ناس مرضى السكر اللي بياخدوا انسولين يسمعوها ويستفيدوا منها. ده اللي عندنا النهارده. شاف الله كل مريض، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.